يا بلال البهيتي كعبة قبرتي عزين أمة خيامي لل بخراس لا تيامي أين يرد أبتي البه كعبة سن قم أبو بكر في عثمان الرد أبتي ور أصحابه تقرقد الرد أبتي البه جزء البه مال جاني ور صحابه نديسي قبرتش خنا خإسلام ويجل ديمني نتلي خبجان ودورك جانين والله كعباتنا خيستي سمالي نمتك نجنتي صلاة جين صلاة بركوتي أمو ونين جين أتشر دابدو أزاني كعبان تنمو ربي برتي قدو داجين أتي أمو جين ربي برتي كعباتنا رقود داجين رسول الله عليه الصلاة والسلام خوني جتشون نوتي ورسينا قبو ورسيرا قبو ور حجران دريتي قدمتي ور إسلام ما درك إبلي يرو أمان تنامو مقاخن يفدو بدبسني والتفني خداخي سسني موتم ما ججير ما خامد فيلي مقاخن يافلي خداخنا ديسني نمني دلقتي والغرغاري والجنا دابتي خبجا بلال الحبشين كبوسن مقا خينيا مقا إسلاماتيس ديبسوان كم نفجتشا هندي خينيا اللين سيرا قراني أبوتي تنيرا تعليم فرني مسجدة تنانغلي درسي جرون دفرته يو والغرغارين جيشو بربادا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.